راني في الارديس، شريت حاجة خفيفة خفيفة بالخف وراني خارجه. كان خاوي بالخف، قضيت صحاتي وعاودت خارجه. راني في العقيد غير انا وبنتي، وراجلي راح مع ولدي، راح عند خو في القهوة. غادي نخرج غير انا وبنتي، ندور معاها كشما تشري لي كشما. كلشي راه كاين ما شاء الله، les promotions les soldes كلشي راه كاين. انا نتمشوا هاي هذا العقيد toujours. Les magasins ما نبغيش نصور، كاين les clients، كاين عارفين كي ما يبغيش تصوير، بصح les promotions راهم كاينين. هنا رانا عند السويم تاع الزش، restaurant اسطورة ها هو منا. غادي ندور عند ال cosmétique نشري شوية cosmétique، ما عندي والو مع الرحلة مع هادي، يعني استهزيت ما شريت حتى حاجة. هذا حانوت جوي وما الدورة tout va bien، tout va bien تاع cosmétique. ها ولا جوي. وهذا tout va bien، هذا هو ال cosmétique تاعنا اللي نجي نشرو عليه. كاين هذا ولا تواتي، تواتي خطره جاية نوريه لكم. Toujours مع بنتي نحوس. ها هو بوتيك سمايل تاع النساء، وتحت les restaurants و les pizzerias. بنتي شات لي صباط بصحتي ولا يسلمكم. وصلنا كاع تحت تاع البولفار تاع العقيد. هذا restaurant كوراليا تاع الحوت، ها راه en face لينا كاع tout au bout الميريديان. وهذا البركة glace تاع la crème. بنتي غتخلص عليا الحوت، خلصي ليا حوت، هي روحي خلصي ليا. ها هو ال restaurant تاع الحوت، قلت لها لا بزاف عليك. هي جايبتني هنا. راني فرحانة غير انا وبنتي. انا بلي bavettes parce que انا مجمعين في la terrasse تاع برا. هذا جاي في العقيد، هذا لداخل، بصح حنا رانا مجمعين هنا برا. جاي منا en face كوراليا تاع الحوت. ها واش جبنا les nuggets، les frites، tacos، بصحتنا. خرجنا من بيتزيريا وغادي ناكلو les glaces عند بولحية منا. غير انا وياها، غير انا وبنتي. الدعوة شوية خاوية، البلاصة ما شاء الله. انايا ديت boule yaourt و chocolat ميلكا، وهي deux boules فيغيرو. Entre filles. كملنا la crème. انا نتمشوا شوية في البولفار، غير غادي نكملوه وغادي نتلاقوا مع راجلي وولدي راهم جايين. Voilà en face هذا الميريديان. ها هو كملنا، جينا كاع من الفوقه منا. هذوك ثاني des restaurants من هي باب الحارة وكاع. وهذا هو الميريديان، مركز المؤتمرات تاع وهران. هذا كاع. ها هو اني قربت له، سمحوا لي غير الحس تاع الواطه. مركز المؤتمرات، ومن هنا فوقا le Méridien. وغادي نزيد نتمشى شوية غير حداها جاي l'école اشخا تاع la cuisine تاع الطبخ. كما قلت لكم عند الميريديان هذا ومركز المؤتمرات كاين l'école supérieure تاع la cuisine سموها اشخا. هاي غادي نكبر لكم l'image. هادي c'est une école supérieure، هادي يعني مدرسه prestigieuse تاع الطبخ. هذه هي عند ال rond-point اللي طلع للعقيد. اشخا cuisine جاية en face لل parking هذا. هذاك ال parking دوك نقرب له. ها هي هذه l'école حدا هذا ال parking هذا شباب، فيه les limousines، فيه ديكرهم للعراس، و parking للوطن الاخرين اللي بغى يدخل l'auto تاع تبات حدا ال parking هذا. حدا هاد les résidences. voilà تلاقينا، انا ركبنا معاهم ورانا عاود ولينا من جهة ال Palais d'Or. ها ولا ال Palais d'Or هنايا، هذا يدير des super promotions، لا في المواعين لا في الفراش لا في كل شيء. استغفر الله. كرسي هذا نبغيه متمنياته. سويته لروحك هذا سعيد. قلقتي؟ قلقيت بنت. نكملوا هذوك القضية بقات لنا غير هذاك اللي صورته حانوت تاع القش. ها هو لا شحال من étage تدخلوا فيه pour femmes و pour enfants. هنا دوك نلحقوا على الستاد تاع اللي راهي تبنى جديد، راهم قريب يكملوا stade olympique هذا. voilà قريب نوصلوا له. ها هو راه بدا يبان كبير وشباب ما شاء الله. ها هو الشجرة مدرقينه. يا ربي يعاود يبان. ها هو بزاف.